السلام عليكم. لديكم 5 دول معددة بالزوال نهائيا خلال السنوات القادمة، من ضمنها دولة عربية واحدة. في المرتبة الخامسة تايوان. تعد تايوان من الدول البارزة المعددة بالزوال أو إن صح التعبير معددة بأمير مدمرة من طرف الصين في السنوات القادمة. السبب هو وجود اتفاق تاريخي بين الصين والتايوانيين يشهد أن تايوان هي جزء من الصين. على الرغم من كون الأمم المتحدة تعتبر تايوان دولة مستقلة. هولندا. من أبرز الدول الأوروبية، يعتقد المحللين بأن هولندا قد تزول نهائيا بسبب التغيرات المناخية على كوكب الأرض، ومعظم الأراضي الهولندية تقع على مستوى منخفض من سطح البحر، لذلك هي تواجه تهديد حقيقي بالغرق من الداخل لأي إعصار قد تتعرض له. هايتي تعتبر من أسوأ الدول حظا في العالم، فهي تعاني من جميع المشاكل على كل المستويات، سواء في الاقتصاد أو السياسة أو التركيبة الاجتماعية أو حتى ما هو طبيعي. إذا يحتمل بأن تختفي هذه الدولة تحت حكم جزر الدومينيكان وتحويلها لمجرد إقليم. كوريا الشمالية. يتوقع المحللون بأن مصيرها سيكون مشابه لما وقع بين ألمانيا الشرقية وألمانيا الغربية، إذ يرون أن كوريا الشمالية ستنهار من الداخل بسبب الأوضاع المزرية التي تنخفض فيها. عندها ستكون كوريا الجنوبية على أتم الاستعداد لقيادة جزيرة كوريا كاملة تحت حكم موحد. أولا، فلسطين. من المسلم سماع ذلك، لكن هذا ما يعتقده المحللون. إذ استمر الوضع الفلسطيني على ما هو عليه الآن، السلطات الاحتلال الإسرائيلية تعمل بخطط بتاعة إنهاء الوطن الفلسطيني من الأرض بشكل نهائي، سواء عن طريق الاستيطان أو التعويل ثقافي هادئة، بالإضافة للمشاكل الداخلية التي تواجه فلسطين بالحروب وحصار ممنهج. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة.